أنت يا والدة الإله العذراء سور للعذار ولجميع اللائذين بك، لأن مبدع السماء والأرض أعدك يا طاهرة ليسكن في مستودعك، وعلم الجميع أن يهتفوا لك. افرحي يا ركن البتولية، افرحي يا باب الخلاص، افرحي يا سبب تجديد جبلتنا العاقلة، افرحي يا قيمة على الجودة الإلهية، افرحي لأنك جددت ولادة من حبل بهم في الخطيئة، افرحي لأنك أعدت الصواب إلى المسلوب الصواب، افرحي يا من عطلت عمل مفسد النفوس، افرحي يا من ولدت زارع النقاوة، افرحي يا خدر العرس البتولي، افرحي يا من تصالح المؤمنين مع الرب، افرحي يا مربية صالحة للعذارى، افرحي يا مزينة للعرس نفوس القديسين، افرحي يا عروسة لا عروس لها، افرحي يا عروسة لا الكثيرة. أيها الملك القدوس، لأننا وإن قدمنا لك أناشيد تساوي الرمل عدا، لا نفي شيئا جديرا بما أعطيتناه نحن الهاتفين إليك. هللويا.